السلام عليكم الدراري، مرحبا في لاشين ديالي الجديده. اول شين كندير في الحياه ديالي سميتها sperformance.ma. s.performance.ma ça veut dire que درت فيها السميه ديالي بلس بوين performance.ma. اش غندير في هاد لاشين؟ غادي ندير فيها كاع لي بريزونطاسيون ديال لي فواتور، سوا لا دوموند بنادم كيطلبني كيقول لي مثلا جمعنا درنا سونداج بنادم بغاني نبريزونتي A4، غنحاول نلقى لكم A4، بغا A5 نجيب A5. اي طوموبيله بغيتو نبريزونتيها مكاينش مشكل، اي موديل. سي جوست كو خص بنادم يكون كتير بغا واحد الموديل معين نجيبو، حيت ما غاديش دو بيرسون بغاو رونج روفر الاخرى، ما غاديش نجيب رونج روفر الاخرى. المهم غادي نحاول ندير كاع داكشي لي زوين. بصفتي عندي واحد شويه ديال المعرفه ديال الميكانيك، دوزت واحد الفورماسيون فاش كنت في المغرب، و عندي ديبلوم ميكانيسيان اوتو، ودرت شويه ديال دياغنوستيك دي فواتور او ميم طون. عندي واحد شويه ديال المعرفه اوسي في الانفورماتيك. المهم انا كنت كندير هادشي ديال الطوموبيلات، حبست لا ميكانيك وخدام دابا في نوت دومين. مي بقاو عز عليا الطوموبيلات، كاي واحد وكاي اي دري ملي كيكون صغير كتعجبو الطوموبيل. بحال ملي كنت صغير كنت نجلس مورا الوالد كنطلع عليها بشحال غادي فيراجات، كنشوف كي كيدير الكيدون. المهم داكشي كيكبر معاك من الصغر. المهم وصلت 18 طون، كنهضر عليا من غير لاشين. وصلت 18 طون، 18 عام، شديت بيرمي، شريت واحد الطوموبيله اوبيلا سكونا، شريتها ب 7000 درهم انا والوالد. كنتفكر 7000 درهم قديمه ديال 1975. المهم فيتاسات واحد هنا واحد ليه ما نعاودش لك. ركبوا معايا الدراري بزاف صحابي، كنت شريتها في سيزيام ديك الساعات، تعلمت فيها مزيان. المهم درت بها كسايد، درت بها واحد النهار خشيتها بواحد المراه في واحد حمام الشرف في اكادير. المهم ما نعاودش لكم كاع داكشي اللي خصك دير في العام الاول د السوقان درتو في هذيك الطوموبيل. المهم معليناش، دزت لطوموبيله اخرى اللي هي كانت مرسيدس فرماجه كما كانوا كيقولوا ليها، حيت عندها داك البولاد اللور فرماجه، الناس اللي كيعرفوها راه يعرفوها. شرينا مرسيدس 250 تيربو ديزل اللي كانت ديالي، وشبعت فيها سوقان وما خليت فين مشيت بها، وكسيريت بها حتى شبعت. المهم كانت طوموبيله صحيحه نيت. المهم تمتعت بديك الطوموبيله، عرفت شنو هي لا بروبولسيون ديك الساعات، الرويد ديال اللور اللي كيدفعوا، يعني كتسلك الطوموبيل كدير بها اللي بغيتي. المهم كانت واعره ديك الطوموبيل، كنت محافظ عليها فريمون مزيان، حيت كانت ما كانوش كتار بحالها، حيت كانت هي واحد الموديل باكي ام جي، كانوا فيها البارشوكات مغايرين على بارشوكات عاديين. المهم ديك الطوموبيله كانت كتعجبني بزاف. المهم من هذا الريزومي كامل جيت لفرنسا، انا كنسكن في فرنسا. بقات لا باسيون هي هذيك. جيت هنايا بديت بواحد الطوموبيله عاديه جدا كاي واحد جا لفرنسا. كتجي في الاول ما عندكش ما عارفش سميتو، يلا كتخدم. المهم بديت بواحد 106 بيجو، من 106 دزت لواحد ليون، سيات ليون 170 عود 2 لتر. كاينين الناس كيعرفوهم لي غولف 5 وداكشي كان فيهم هذا الموتور. ومن تما بقيت خدام. المهم نجمع بنادم شويه وداكشي. شريت واحد البي ام سيري 4 3 لتر 258 عود. المهم هذيك كانت هي احسن طوموبيل ركبت فيها في حياتي ديالي. شريتها بجيبي بالعرقي بكلشي، ماشي كنهضرش على اللي شاري ليه باه ولا اللي وارث ولا اللي. المهم داكشي كل واحد عنده الحريه يشري اللي بغيت، وكل واحد عنده الطريقه باش غيشري الطوموبيله ديالو. المهم هو تكون راكب ديال باك ديال امك ديال جدك. المهم هو تكون راكب ماشي مشكل. ما كان كريتيكي حتى واحد عنده جاب ليه ربي طوموبيله في يدي بلا عرق بلا والو. المهم احسن طوموبيله دوزت هي هذيك، كانت بي ام 3 لتر 258.
طوا فرون باك ام، كاع اللي بغيتي، 6 سيلندر اون لين، 6 سيلندرات هكا، حيت بي ام عندهم جوج في 6 عندهم مع موتور دروا طواله. المهم عجبتني ديك الطوموبيله بزاف. جا واحد البروجي اللي كان خصني لا بدا نبيع فيه ديك الطوموبيله وبعتها، والحمد لله سخر ربي في داك البروجي دازو هذاك الحمد لله. ما بقاش فيا الحال، دوزت في يدي فهمتي بنادم الطوموبيله ما تقدرش دوز فيها بزاف. المهم دوزت واحد شويه مي بون بقات في ديك الطوموبيله كوم حيت كانت واعره بزاف. بعتها. المهم صوبت لداك البروجي ديالي، ودابا بغيت نشري طوموبيله اخرى. ومني بغيت نشري طوموبيله اخرى قلت غادي نحل واحد لاباج وغادي نشري الطوموبيله على ود لاباج. هاد لاباج وهاد لاشين ديال يوتيوب، ونشارك فيها الناس ليكسبيريونس ديالي واش كنعرف، وغادي نتعمق فيها بزاف بزاف الحاجات، بحال بغيتي تبريباري الطوموبيله اش خصك دير ليها، بغيتي تزيد ليها في لي شوفو، بغيتي المهم كاين بزاف ديال المجالات نقدروا نهضروا فيهم. او ميم طون غادي كما قلت لكم الطوموبيله كان صعيب الاختيار باش نختار شي طوموبيله. كنت باغي نشري A3 ديزل 184 شوفو. ملي اسيتها جاتني ثقيله بزاف، حيت كنت مولف ديك البي ام اللي مجهديه بزاف فهمتي. ورغم هي زوينه A3 الاخرين كنهضر على موديل 2017 2018 مي ما عجبتنيش الصراحه، ما عجبنيش داك الموتور، حيت كانت عندك طوموبيله مجهده بزاف، ما يمكنش تهود ترجع الطوموبيله اللي ما مجهداش كوا. المهم قلت غادي ناخذ شي طوموبيله اللي ديفيرونت على بي ام وداك الشيء، حيت موان امبوزونت، يعني ما كتبانش راك عندك الفلوس. هنا راه كتشري بهم كيسحبوك كتبيع الحشيش ولا ماش كدير، الوغ كو في مستطاع ديال شحال من واحد يقدر يشريها، دونك خصها تعرف تكون كتقلب. المهم ديك البي ام ما كنتش درت لها فيديو حيت جامي فكرت ندير اون شين. كنت كنتفرج واخا كاينين بزاف ديال العربازه اللي كيف شي طوموبيل بدا يقول لك راه كيبدا يشير بلي زانفورماسيون وما عارف كاع مين، لا فين جا دي بيماتر، لا توربو، لا انتركولير، لا رادياتور ديال البرد، لا رادياتور ديال الماء. المهم كل واحد كاين اللي ما كيعرف حتى حاجه وهو كيشير. وانا ماشي ضد دوك الناس، صحتهم يديروا، كل واحد كيدير الفيديو ديالو يدير. انا لو بيت ديالي ماشي نتشهر ولا سميتو، انا بغيت نشارك الناس اللي كيحلموا، اللي كانوا كيحلموا، ولا اللي باغيين يشري، ولا فهمتي. تقدر تكون المثال ديال شي واحد، تقدر تكون اكسبيريونس، تقدر يبغي يسولك على شي حاجه. او ميم طون اللي غنحاول ندير في هاد لاشين، ما نطولش عليكم، نحاول ندير في هاد لاشين غادي نتعمق كيما قلت لكم في كاع داكشي تاع الطوموبيلات. اللي يحتاج شي بياسه، اللي بغى شي موتور ديال الطوموبيل، اللي بغى شي بياسه ملقاش في المغرب، اللي بغى باب، اللي بغى ساقطه، اللي بغى اونتر بارونتيز غادي كاع داكشي اللي خص بنادم في الطوموبيلات نقد نحاول نتوسط ليك، نلقى ليك، نصيفط لك في الكار، المهم ماشي مشكل. او ميم طون غادي نحاول نمشي لي راسومبلومون. بنادم عندنا كيتجمع بزاف هنا في فرنسا بالطوموبيلات السبور وداكشي، كومسا نقدر ندير لكم فيديوهات تما ونوريكم الطوموبيلات. هذا فين شاري هاد بارشوك، الا بغيتي هادي فين تقدر تلقاها. كاينين اللعيبات كتلقاهم مع في لي سيت ديال الشينوا. المهم بزاف ديال الحاجات غادي نوريكم ان شاء الله. او ميم طون اللي بغيت نقول لكم هو في الطوموبيله الاختيار ديالي هو ان شاء الله غادي نشري شي غولف، وماشي اي غولف، حيت ما كنتش كنحمل هاد الطوموبيله الصراحه، كانت كتجيني ديال براش، وحيت فين ما كتلقى شي بعلوك ولا شي براوش ولا شي طوموبيله كنت بروشت انايا، هو كنت مرسيدس ماشي بكل. المهم اي بروش كتلقاه موسيقى بجد، فيلمي، صداع، سميتو كتلقاه بالغولف، سوا 4 سوا 5 سوا 6 سوا 7. المهم ما عرفتش كيبان ليا. المهم انا براج كيكي كما كيقولوا هنايا في فرنسا. لو كيكي هو داك الدري اللي ديما طالق الموسيقى بجد والفيلمي وكيكسيري. المهم بالنسبه ليا الناس اللي كيعرفوا يكسيروا ولا كيجريو ولا كيسحب راسو بيلوط، الجرا هو تعرف امتى تكسيري امتى تمشى بشويه، ماشي وسط المدينه
غادي ب160 ولا غادي ب120 ولا غادي ب140 في طواله، ضرب شي واحد تيخطر مشي عليه للحبس. المهم المعلم هو اللي كيعرف امتى يكسيري وامتى يتمشى بشويه. المهم اللي بغيت نقول هو اخر مره مشيت لكادير شفت واحد الدري صاحبي عنده واحد الغولف، ركبت معاه جي تي دي، ركبت معاه عجباتني وداكشي، جاتني في السوق زوينه وداكشي، قلت كومين با مال ماشي بحال الغولف القدام، حيت ما كانتش كتهزي. واخا الغولف كاب راه من احسن الغولفات اللي دازو عند فولكس فاغن، كنعقل على 1 لتر 9 كان ما كيخسرش داك الموتور، ومن بعد داروا 2 لتر داروا فيها 140، من بعد داروا 150. كان الموتور دو 150 1 لتر 9 150. كان هذاك الموتور خطير في الغولف كاب، كان التوربو ديالو مجهد بزاف. المهم وكانت فيها الكات موسيون ديك الساعات عقلت عليها. المهم من ديك الغولف ما عجبونيش الغولفات اللي خرجوا من موراها. ابري هاد السات هادي عجبتني ولكن ما عجبونيش كاملين. مي ديك جي تي دي ديال صاحبي سميتو رضا ولد داخله صاحبي ولا كدير، كسلم على رضا صاحبي صالحي. المهم كما قلت لكم عجبتني ديك الغولف، ودابا فكرت فيها قلت بوتيت غنشري غولف. المهم ما بغيتش نشري اي غولف، بغيت نشري شي طوموبيله تكون عندها لا بيسونس والجهد بحال ما يجينيش زعما بعيد بزاف داك الجهد اللي كان عندك ديك البي ام. واخا البي ام غتبقى مجهده عليها وغتبقى مجهده على شحال من طوموبيله غادي نشري بوتيتر، ولكن ما نقدروش ديما نسوقوا طوموبيلات بحال هذوك. غادي نخليكم التصويره ديالها نوريها لكم في انستغرام ديال لاباج اللي هو performance.ma ou bien la page Facebook performance.ma. الغولف غادي نحاول ان شاء الله، غادي كنقلب في واحد السيت، كنقلب في دي سيت الالمان، وغادي نحاول نشري شي طوموبيله في الالمان، حيت هنا في فرنسا مغليين تما بزاف، كيطلبوا في بغيت غولف جي تي اي ايسانس، يعني ما بغيتش مازوت، بغيت جي تي اي. داك الموديل جي تي اي ديال كيبدا من 2017 فيه 245 عود اوتوماتيك، بغيت فيها الكوير وما بغيتش طوافرون، حيت طوافرون المشاكل ديالو في الغولف 7 كيتهرس بزاف هنا سورتو في فرنسا. عندي بزاف ديال صحابي عندهم غولف 7 كيتهرس لهم طوفرون، المشاكل باش تعودوا ولا باش تقادو ولا باش تبيع الطوفرون مهرس غيطيح لك الثمن بزاف، دونك ما بغيتش طوفرون. وبالنسبه ليا طوموبيله سبورتيف ما خصوش يكون فيها طوفرون، حيت الا شتي كاع لي فواتور ديال السباق ولا ديال لي فواتور اللي كتلقاهم سوبر بريباري كاينين شي موديلات فيهم طوفرون، مي اغلبيه ديال الموديلات الواعرين ما كتلقاوش فيهم، بحال مثلا ام 3 ام 4 تقريبا طوفرون ما كاينش بزاف، حيت بنادم كيبغي اون ميم طون. حنا هنا في فرنسا عندنا الشتا بزاف، عندنا بزاف ديال. المهم انا الغولف 7 جي تي اي بغيت نشريها بلا طوفرون، حيت حتى ملي كتبغي تبيعها هنا في فرنسا بنادم ما كيبغيهاش بطوفر. كاين اللي غيشري يمشي بها البلاديه، مي واحد هنا ساكن في فرنسا بغا طوموبيله بلا طوفرون. المهم حيت صحاب الغولف معروفين كيشريو هنا بلا طوفرون. اون ميم طون اللي زوين في طوموبيله بلا طوفرون، واللي خصك تشري الا بغيتي تشري طوموبيله بلا طوفرون تشريها كحله، يعني ما كيبانش واش عندك طوفرون ولا ما عندكش، ماشي بحال لا بيضاء ولا كري ولا كتجي اي. انا المهم ما نطولش عليكم، غادي نحاول نقلب في السيت وغادي نوريكم فيديو ديال السيت كي داير. كاينين دو سيت في الالمان، عندك موبيل بوين دي او وعندك اوتوسكوت 24. هادو هما لي دو سيت اللي تقدر تلقى فيهم طوموبيلات في الالمان. الا بغيتي تامبورتي، بغيتي حتى لامبورطاسيون ان شاء الله، الا بغى شي واحد شي حاجه نقدر نتوسط ليه، نقدر نلقى ليه، نقدر. المهم كاين بزاف ديال الحلول، كاينش مشكل في هادشي. كنقدروا نشريو طوموبيله لالمان وكيزيدوا علينا واحد شويه هنا في فرنسا، مي كوميم كطلع لك رخص من ديال فرنسا. كاينين الناس اللي كيامبورطيو لي فواتور، كتخلص ليه واحد الثمن وكيجيب لك لا فواتور، كيدير تراديكسيون ديال الوراقي، كيهضر معاهم بالالمانيه، كيجيب لك انت الكارني ديال الطوموبيل، كيجيب لك كلشي. المهم كتكون عندك الطوموبيله ساهله. المهم ما نطولش عليكم، هذه اول فيديو اللي غادي ندير في لاباج، وان شاء الله غادي نوريكم لي زيتاب كاملين ملي غنلقى الطوموبيله في السيت،
ومني غادي نمشي نجيبها غادي نصور لكم فاش غادي نمشي، ومني غادي نوصل للكراج، ومني غادي نهزها، ومني غادي ندخل بها، وغنصور لكم الطريق فاش غادي نكون راجع نشعر بها. المهم هذا البروجي بغيت نبدا نوريه لكم من ا تيل زد، وكنتمنى يعجبكم. وغادي تكون هذه اول فيديو ان شاء الله، ومن بعد غادي نبقاو غاديين وكنزيدو غادي نديرو شي حاجات زوينين. المهم كنتمنى يعجبكم هذا الشيء. غنخلي انستغرام ديالي في تحت الفيديو ولاباج. ان شاء الله يعجبكم هذا الشيء. تهلاو في راسكم، بسلامه.